وهسه اقدر اقول لكم رسميا راح الصيف، لان الحجية طلعت الزوالي. هسه عوفكم من الزوالي ونروح السوق الخرده ونشوف احلى القطع اللي لقيتها. اول ما اوصل للباله يم هذا الرجال الخير، هاي صدق حلوة، هاي مقاطيط. بيش الوحدة؟ شنو هاي المطاره سيد؟ حسب ما اتذكر هاي شايفها بافلام الكاوبوي. نشوف بعد غير شغله، يعني هاي مو حرامات نايمة هنا. شوف شوف لصناعتها، هاي حلوة، خليها يم راسك يم الچربايه، حتى للصبح ملامحك تختفي. المصياده صارت هيك تنباع جاهزة. والله وقت اعرفكم على المصياده بالتحديث الجديد. شلون اشوف هذا الجهاز كلش نحتاجه. الكاميرا تنشد بالسيارة، هاي كاميرات مال السيارة وياهن الشاشة مالتهن. شوفوا هاي ثلاث كاميرات، حتى كاميرا داخل السيارة. شوف لي ذني، بس شوف لي شنو جاية ويا غراض الباله. هاكو الحلو شغالة، ها قدامك. بس شوف لي هذا الشف شغله تدفئه، يعني ينحط على الشحن. حلوة هالقطعه مال التدليك. ليش ما نعرضها بمتحف؟ والله تجيب مليون دولار واثنيناتنا نصير زناقيل. نعرضها بالمقلوب ونقول مو هذا فن. هلا. بالفيديو قال لا. اي والله. قول لهم تابع عمار. تابع عمار العبادي. لا سهلا، هم تابعوني لو لا؟ اي طبعا. هسه انتهت الجولة، خليني اروح اشلب لي بكوستر.